وصف المطرب محمد شبانة ابن شقيق الفنان الراحل عبد الحليم حافظ تصريحات المطرب اللبناني فارس كرم، واللي قال فيها ان اغنيات العندليب وام كلثوم فيها كلمات ليها ايحاءات مثيره بانها تصريحات جهله، وقال كمان اذا طلع العيب من اهل العيب ما يبقاش عيب. وفارس كرم جاهل بتاريخ الغنى وكان بيغني في الكباريهات قبل كده.